تخيل يستطيعوا بهذه الآلة الإعلامية الجبارة أن ينسوك الحقيقة ونبلع الطعم، جمهورنا يبلع الطعم ويساير. يا بختهم لأنهم يعملوا من لحظات الأزمات انتصارات. القمر الاول كان المفروض هيبتدي الساعه 7، اتاخر شويه بسبب ان عبد الله السعيد اتاخر، يعني وصل متاخر عبد الله السعيد نجم نادي الزمالك الجديد، وهذه الصفقه الرابحه بكل المقاييس. الله، ايوه هي دي الروح الرياضيه يا جماعه، هي دي الروح الرياضيه. والكابتن توفيق اهو، كابتن توفيق يا جماعه، والله كابتن توفيق قبل المباراه على طول قابلني وقال لي حكايه جميله جدا. قال لي يا كابتن خالد انا كان نفسي احترف كره القدم، فعلا احترفت كره القدم. وانا اقول كلمه واحده بس، يعني اللقاء الذي تاخر سنوات كثيره، ومش هقول اسمه، انا هقول حاجه واحده بس الجمهور الزملكاوي كله بيرددها: يا حبيبي يا عبد الله. حاج توفيق عاوزك معانا بقلبك، شايك ترمسك سجايرك، ثقوا في نفسكم. جاهزين؟ جاهزين يا لوزر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم مشاهدي قناة المايسترو. حلقتنا النهاردة تحت عنوان عودة إعلام لسكريبت الموحد، سواء ضد الأهلي أو لصالح المنافسين. يا جماهير الأهلي اتحدوا وانتبهوا، فالقادم أصعب. علشان خطة تشويه الأهلي والهجوم عليه وإزعاجه والشوشرة عليه وعلى نجومه وعلى أدائه وعلى مدربيه تشهد كثافة وتشهد دعوة صريحة مباشرة. لما تتابع تعرف ان هي ايه. اي واحد ممكن يلاحظ التغير الاعلامي اللي حاصل خلال الاسبوع اللي فات، تكبير لصفقات نادي الزمالك وقوه ادارته في صفقه عبد الله السعيد. كيف تراها؟ انه عبد الله السعيد ايه الحب اللي جماهير الزمالك عايزاه ده؟ يعني حاجه في حاله حب. احنا نقوم نحضن بعض على الجملتين دول والنبي. في حاله كمان خلفيه يا خفيه، ان يعني بنستعيد لعيب مهم وجاي من المنافس. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. فعبد الله السعيد انا اعتقد واخويا الالهي اللي هو بيمضي العقد صغر 7-8 سنين. ما انا شايفاه اهو، بدر منور، بدر في ليله تمام، عيون ايه وجاذبيه ايه ولا جاذبيه صدقي. زي ما وفروا للزمالك فلوس يسدد بيها ديونه ويفتح بيها القيد، وفلوس تانية يشتري بيها صفقات، أكيد هيوفروا إعلام يبني في الزمالك ويهد في الأهلي. وده اللي يخليكم تفخروا بناديكم، وما تخليش حد يشكك أو يشكككم في ناديكم وفي ولادكم وفي تاريخكم وفي مستقبلكم اللي جاي، اللي هم في ناس بتحاول تهد ده وفي ناس بتشتغل عشان تهد ده. لازم ناخد بالنا. من هو الفريق الأفضل للرجال لهذا العام في أفريقيا؟ النادي الأفضل الأهلي FC. الأهلي. النادي الأهلي المصري. تهانينا للنادي الأهلي. الأهلي سيدات والسادة هو الفريق المتوج بجائزة أفضل نادي في أفريقيا على مستوى الرجال. تهانينا. إيه ده؟ إيه ده؟ إيه الطعابة والحلاوة دي أقسم بالله. فين تروح يا صعلوك بين الملوك؟ والناس افتكروا ان انا بقول التعبير ده كده. انا عايز اوري حضراتكم فيديو فوز النادي الاهلي بجائزه افضل نادي في الشرق الاوسط، جائزه مقدمه من جلوب سوكر. شايفين الكابتن محمود الخطيب موجود في الحفل وفي صداره المشهد. وارجع واسالهم برضو، انتوا لغايه دلوقتي مش قادرين تفهموا انتوا قد ايه؟ اللي بيحصل في نادي الزمالك وحنفيه الفلوس المفتوحه عامله زي غسيل الاموال، ان انت تفتح مشروع مش الهدف منه ان هو يكسب. النهارده هم غسلوا نادي الزمالك بتكوين فريق جديد، لو الحكام دعمته او الاعلام دعمه فده منطقي جدا، فانت مش هتاخد بالك. كل اللي عايز اعمله اني انهض بالفريق بتاع النادي بتاعي ويبقى فريق محترم كده وكويس وابقى نادي القرن. يا ريت كل اهلاوي شايف الحلقه دي ما ينسانيش باللايك والشير وتفعيل زر الجرس علشان توصل الرساله دي لكل اهلاوي. بس عايز اقول حاجه، احنا في حاجه عبقريه حصلت في الموضوع ده، سيبك من ال11 لعيب والكلام ده عادي يعني بتحصل، ممكن تحصل. ايه بقى الموضوع بقى عندنا اكبر صفقه حصلت من ايام حسام حسن وابراهيم حسن لما جم الزمالك وحازم امام لما رجع من ايطاليا، هي صفقه عبد الله السعيد.
ايه يا استاذ ما شغالين حلو اهو زي الفل. لازم اعيد تاني. ليه بس؟ بيهبل جامد قوي. اوفر اكتنج. اوفر اوفر اوفر. كابتن عبد الله السعيد لاعب كبير جدا، احسن بلاي ميكر في مصر. حضرتك لو قارنته بمصطفى محمد، لو قارنته بامام عاشور، لو قارنته بدونجا، تخيل دونجا كمان، تخيل دونجا كمان. يا ابن الايه اللي هو اكتر واحد بيضغط وبيعمل، هتلاقي مستواه واخد تقييم هو التقييم بتاع دونجا مثلا. وبعدين يا اخ توشكا انت اوفر قوي. الله يخليك يا بيه، سامعين؟ لا يعني اهدى شويه، خليك طبيعي يعني. طبيعي ازاي؟ ما لو بقيت طبيعي مش هيبان ان انا بمثل. واخد بال حضرتك؟ هو احسن لاعب في مصر، هو لغايه الشهر اللي فات هو احسن لاعب في مصر. يعني انت منهجك الاوفر؟ ايوه الاوفر صح. وفي الناحيه الثانيه بيتكلموا في تخبط وازاي ان النادي الاهلي ما قدرش يشتري حارس مرمى، ومش بس كده، تشويه اللعيبه، تشويه مجلس الاداره، الضغط على مصطفى شوبير، الاعلام كله في بق واحد يقول لك شوبير هو السبب في ابتعاد ابو جبل عن النادي الاهلي. موضوع حارس المرمى في النادي الاهلي عمل ضجه كبيره جدا. انت مال امك، مال امك انت. في رايي وتفسيري، واتمنى ان ما حدش يزعل مني، ده رايي يعني. الكابتن شوبير لما وصل له المعلومه ان الاهلي بيتعاقد مع ابو جبل او بيتعاقد مع محمد مع بسام، زعل طبيعي، زعل على ابنه، وحاول ان هو يثني مجلس اداره الاهلي او لجنه الكره في الاهلي او لجنه التخطيط او ايا كانت المسمى، ان هم لا يا جماعه ارجعوا عن الكلام ده. ايه يعني الغطاسه بتاعت امك دي؟ ايه الغلطانه اللي انت فيها دي؟ هو بيعمل حاجتين اتنين، هو بيضرب في احمد شوبير الاعلامي الاهلاوي الوحيد اللي في وسطهم، وبيضرب مصطفى شوبير اللي هيقف حارس للنادي الاهلي في بطولات كبيره وماتشات كتيره. فالنهارده هو هيضرب في الاتنين دول، وهتفضل الحرب مستمره، واي جون هيدخل في مصطفى شوبير الدنيا هتتقلب، وهيقول لك النادي الاهلي هو اللي ما جابش حارس مرمى علشان مصطفى شوبير ابوه احمد شوبير. كرجل بتاع كوره وراجل شغال في الاعلام، كابتن شوبير بوظ الصفقه بتاعت ابو جبل وبسام من الاخر بالبلدي كده. الله، وده من ايه لا مؤاخذه يعني؟ ايه اللي من ايه؟ يعني حساسيه يعني ولا زعل؟ لا اله الا الله. إيه؟ ما تاكلش سمك ولا بيض. يا جماعه الناس دول عندهم استعداد ينسوك اسمك، ينسوك اصلا ان انت اهلاوي. ده الاهلي والزمالك. ايوه يا باشا. هون اهلي مالك يا سعادتك طول عمرك زملكاوي. النهارده انا بعمل الحلقه دي لان دورك يا اهلاوي مؤثر جدا، سواء في تعليق، سواء في بوست بتكتبه، ورأي وانت قاعد على القهوه، كل ده هيأثر على النادي الاهلي. ولازم تفكر في حاجه واحده، النادي الاهلي الافضل في افريقيا والافضل في الشرق الاوسط والافضل في كل شيء. انت هتغيره او انت معترض، هتوصل لايه بعد كده؟ عايز اقول للناس نهدى بقى، مش كل قرار للاداره يخضع للديبيت والتقييم. انت بتقيم اداره واخده الافضل على الساحه الدوليه والاقليميه، ومن حيث النتائج على الساحه الاقليميه والمحليه. يعني مش معقوله الناس تفضل بقاماتها الكبيره دي من اول الكابتن الخطيب محل تقييم. يا اهلاوي انت مجبر تتفرج على قنوات اون وكوره بلس علشان تتفرج على الماتشات. ذنبي ايه انا كاهلاوي ان انا اتفرج على قناه زملكاويه، والمذيع زملكاوي، والمحلل زملكاوي، والمعلق زملكاوي؟ الناس دي ماشيه عكس المنطق. جاتكم القرف مليتوا البلد. لو بصيت لكل القنوات هتلاقي السيطره زملكاويه 100% ومؤثره جدا. هتلاقي احمد حسام ميدو، هتلاقي مهيب عبد الهادي، هتلاقي قناه الزمالك، هتلاقي قناه اون الزملكاويه 100%. فطبعا كم الزملكاويه اللي في المحطه رهيب جدا. انا هبتدي الف بقى على المكاتب، مكتب اعرف هو مين، عدد كده، ادون عدد الزملكاويه مقابل عدد الاهلاويه في هذه المحطه. وكوره بلس كذلك، يعني القنوات اللي بتذيع المباريات كلها ضد النادي الاهلي واعلاميها ضد النادي الاهلي، حتى لو اهلاوي فهو بينفذ سياسه. انا بريء يا سعاده البيت، هي المعلمه واحنا كلنا صبيانه. اذبح يا زكي يا قدره، يذبح زكي يا قدره، اسلخ يا زكي يا قدره، يسلخ زكي يا قدره. القناه الوطنيه الوحيده اللي بتنقل المباريات وصل بيها لدرجه ان هي رافضه تنقل مباريات النادي الاهلي في كاس العالم للانديه. انت مستني ايه اكتر من كده؟ فريق من الجماهير غاضب لاننا لا نذيع مباريات كاس العالم للانديه عبر ابو ظبي الرياضيه فضائيا، لا سيما في وجود فريق الاهلي بطل مصر وافريقيا.
أنا أبي أوضح نقطة حول هذا الموضوع. وبالمناسبة ويمكن هذه أول مرة أقولها، أيضا عرضنا على الشركة اللي عندها الحقوق أو اللي عندها قناة اللي تقدر تنقل على المستوى الأرضي داخل جمهورية مصر، كان عرض رسمي من عندنا وتم رفض الطلب. الأصل يدور، الأصل يدور. ما كان عندنا خيار ثاني أصلا. يعني أنا في مصر ما عندي لا بث أرضي ولا عندي بث فضائي، فالخيار الوحيد كان على الابلكيشن، يعني الأرضي والابلكيشن. الأرضي أقول لكم رفض الطلب من الشركة اللي في مصر اللي تملك انها عندها قنوات ارضيه. انا وطني بنشد وبطنطن واتباهى بمجدك يا وطنطن، جالتك طول عمرها رجاله. والقناه لما هتذيع مباريات النادي الاهلي هتكسب وهيدخل لها فلوس، ولكن مش الهدف هو الفلوس، الهدف الاكبر هو عكنان على جماهير النادي الاهلي وتحجيم النادي الاهلي لمصالح اكبر بكتير هم شايفينها اكتر مننا. الدفاتر بتاعتنا والتواريخ في ايدينا، حد هيحاسبنا؟ اللي بيدير الكوره واتحاد الكوره والاعلام هو واحد، هي دايره واحده، والثلاثه دول لو بقوا اقوياء ضد النادي الاهلي صعب ان احنا نقدر نتحمل كتير. الزمالك مش محتاج مجلس اداره الحقيقه، لانه مغطى بالكامل من المؤسسات الرياضيه. هو ده ما بيعملش حاجه لوحده ابدا. مجلس الاداره يدير الاعمال، لكن الذي يحل الازمات ويسدد الاموال ويخفي الخطابات ويزرع ويبعت للاتحادات الدوليه ويجدد للعيبه عنه ويتفاوض الوزير مع لاعب في مكتبه. انتوا عايزين نوصل لايه؟ مفيش يا جماعه، الدنيا اتغيرت فوق وبقى كله بقى بالحب. مظبوط يا فندم، مظبوط، عندك حق يا فندم. الزمالك جاب صفقات، طب ما طول عمره بيجيب صفقات. الناس القديمه تفتكر فريق الاحلام اللي ما عملش اي حاجه، وكذلك مرتضى منصور كان بيجيب صوان ويحط فيه 10 15 واحد ويشحنهم ويقول هي دي الصفقات. المنصور اللي هيفضل طول عمره اهبل. صفقات نادي الزمالك 10 او ممكن يبقوا 15، هل فيهم لاعب دولي؟ هل فيهم لاعب كان النادي الاهلي بيتمناه؟ فريق عنده وقف قيد، فريق ما عندوش لعيبه اصلا، فريق منتهي الصلاحيه من اكتر من سنتين، والتحكيم بس هو اللي بينقذه. الاحتواء ده موجود في القانون يا كابتن عصام. دور بقى يا كابتن ليه عصام بس معاك؟ طب مش تسمعني يا كابتن عصام؟ اسمعني من غير انفعالات ولا تشنجات. اسمع بقى ما قلت، هنبحث الموضوع بالاسلوب العلمي ونناقشه بالمنطق نحلله طبعا عشان نحل. ممكن حضرتك تقول لي ماده في القانون بتقول انه الحكم يتغاضى عن احتساب انذار او بطاقه او يحتوي اللعيبه علشان يحافظ على المباراه؟ ممكن حضرتك تقول لي اي نص من القانون بيقول كده؟ اللي هو روح القانون. يعني حتى كمان البروتوكول بقى ليه روح. كل حاجه ليها روح والله. ما تضحكنيش يا سيف. لو تلاحظوا اخر 5 سنين كان في موجات بتيجي على النادي الاهلي ومجلس ادارته حاولوا يكسروا جماهير النادي الاهلي، لان النادي الاهلي هو المستهدف. والله ما هو الخطيب ولا لاعب ولا مدير فني، النادي الاهلي مستهدف. افتكر الرساله كده وصلت، المسج وصل. نرجع من ايام تركي والحرب اللي كانت في كل الاتجاهات على مستوى التحكيم واتحاد الكوره والاعلام، كل حاجه كانت ضد النادي الاهلي، والاهلي استمر وخد بطولات وفضل وكمل وكسب. وكذلك جاء مرتضى منصور والسب والقصف والشتيمه والاتهامات وراح مرتضى منصور. وكمان لما عينوا لجنه برئاسه حسين لبيب كان الاحتواء على اشده، الحكام عملوا كل حاجه للزمالك علشان ياخد الدوري. العلاقه الحاليه ما بين نادي الزمالك وما بين الاتحاد المصري لكره القدم حضرتك توصفها ازاي؟ بجد المهندس احمد مجاهد انا شايفه بالنسبه لنادي الزمالك لم يتاخر في طلب لنادي الزمالك، اما لنادي الزمالك لا، احنا اتسالنا واحنا بالتالي سالنا المدير الفني بتاعنا وكان رايه ان انا اكمل المباريات. مستر كارتيرون كان بيبص لها من الناحيه الفنيه البحته، هو حاسس انه هيحط بريشر او ضغط عنيف على الاهلي طول ما هو كسبان منه ابناط كتيره. صلاة النبي أحسن. واللي كان بيعدل الميزان عكس الإعلام الرياضي في القنوات المصرية هي السوشيال ميديا واليوتيوبرز. الناس دي هي اللي حرة، الناس دي اللي بتتكلم براحتها، الناس دي اللي كانت بتقدر تدافع عن النادي الأهلي. وكمان مهم جدا إن أنا أحذرك إن كتير في الفترة دي طلعوا زملكاوية وحققوا مشاهدات كبيرة جدا لمجرد إن هم بيسخروا من ناديهم، لمجرد إن هم بيتألموا قدامك من هزيمة ناديهم وإن أنت بتفوز. هو إحنا بنكسب في مصر بس؟ بنكسب في مصر بس؟ ردوا عليا. ما عندناش غير مصر بس اللي بنكسب فيها بالتحكيم وبالزور. ايوه، اوعى تقول لي غير كده، اوعى تقول لي غير كده. فانت كنت بتستمتع وبتعمل مشاهدات. هل النهارده اليوتيوبر الزملكاوي لو الزمالك بقى قوي والزمالك بقى بيكسب، هل انت كاهلاوي هتتقبل منه ان هو يضحك عليك؟ للاسف الاعلام الاهلاوي في حاله انحدار كبيره.
سواء في التلفزيونات او في اليوتيوب، وهتلاقي معظم اللي بيدافع عن النادي الاهلي هم الكبار في السن اللي عاشوا وعارفين قيمه النادي الاهلي وقيمه مجالس ادارته ومبادئه على حق. فعلى النادي الاهلي وجماهيره ان هي تعي ذلك جيدا، وده مهم جدا لمجلس اداره النادي الاهلي، تطوير القناه وتصدير اعلاميين اقوياء بقيمه واحد زي سيد عبد الحفيظ يعرف يرد. ونصيحه مني الفتره الجايه، لا تستمع الا لاعلامي اهلاوي. وقبل ما اختم الحلقه لازم كلنا نبقى في ظهر النادي الاهلي، علشان زي ما كسبنا تركي ومرتضى وغيره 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 نكسب مره ثانيه وثلاثه، لان جمهور النادي الاهلي هو شعب مصر وسيظل جمهوره ده حماه. وشكرا لكم اعزائي مشاهدي قناه المايسترو، والى اللقاء في حلقه جديده من حلقات المايسترو. ما تنسوناش بدعم القناه بالاشتراك واللايك والشير وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.